فضاء المواطن حميد. اليوم ان شاء الله غادي يكون الافتتاح والانطلاقه الرسمية ديال الاشتغال بالمسبح. حنا كادارة عامة للمسابح الجماعية هذه السنة كانت سنة متميزة، لان رفعنا شعار من اجل ديال هذه السنة هو من اجل تجويد الخدمات بالمسابح الجماعية. وعلى اثر هذا العمل درنا عمل ومجهود جبار. هذه واحد 3 شهور وحنا تنديروا الاستعدادات ديالنا. اول حاجة درنا واحد الدورة تكوينيه لفائدة معلمي السباحة بالتنسيق وباشراف مع اخوان ديالنا في نادي البهجة للسباحه. كذلك وفرنا واحد العدد اللي ما كانش يتوفر في السنوات السابقة ديال الموارد البشريه، من يد عامله، من نظافه، من حراس الامن. اليوم حرصنا على ان نحضر افتتاح هذا المسبح الجميل اللي موجود في فضاء المواطن، الذي يدخل في اطار المرافق المتعلقة بالحاضره المتجدده، وهو اول مرفق يعني يفتح في الحاضرة هنا في الفضاء المواطن. وطبعا تم تدشينه مع جلاله الملك في الشهور الاخيرة الماضيه، واليوم احنا الحمد لله كنفتحوه وجاو الوليدات ديال الحي هنايا يعني بكثافه، يعني هما اليوم كيقضاو هذا اول يوم في هذا المسبح. احنا فرحين مسرورين بهذه الخدمة اللي كنقدموها للمواطنين، خاصة الشباب منهم، في عز الصيف وفي رمضان. نطلب الله تعالى ان شاء الله نوفق الناس الادارة ديالنا، انه يكون الاشراف جيد ويكون انضباط ويكون اتقان في العمل، وبالتالي ان شاء الله نخرجوا بشي حصيله تكون جيده، حصيله لا من ناحية الخدمة ولا من ناحية المحصول ديال المسبح ان شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا. تتبقى ان خص المصالح الخارجية تيتحمل معنا مسؤولية وتعاون معنا. الناس ديال الامن اليوم مشكورين، بانوا لنا بان الاخوان ديال الامن كانوا وبغيناهم يواكبونا معنا العمل، لانه تنعرف كل شيء بانه حاليا المسابح ولا تتعرف واحد مجموعة من السلوكات الشاذة من طرف واحد المجموعة من الشباب الغير المنظم، الغير اللي تيجي من مناطق هشه، اللي ما تيخضعش للتأطير وتيخلق مشاكل في المسابح، تتاثر بانه الاسر ما بقاش تتجي. هاد السنة رافعين هذا الشعار باش نردوا الاسر للمسابح، نردوا الوليدات الصغار للمسابح، نعطيوهم فضاء جميل في المستوى كي تتشوفوا، ونديروا فضاء برنامج موازي هو التنشيط الترفيهي في المسابح الجماعيه. نتمنى ان من هذا المنبر ان هاد الوليدات يحافظوا على هاد المشمولات ديال هذا المسبح، لانه مسبح في المستوى. وان شاء الله احنا في صدد افتتاح المسابح الاخرى كمسبح الحي الحسني ومسبح المحاميد. ال formation شنو اهم النصائح اللي هو انقاذ الغريق، كيفية انقاذ الغريق. الاسعافات الاولية. ضروريه. الاسعافات الطوارئ. بالنسبة للارشادات المستحمين، كيفاش غادي تتعاملوا معاهم؟ شنو هما؟ الناس اللي غادي يدخلوا دروكا، واش غادي تقولوا لهم شي حاجه؟ بالنسبة لداك الشيء اللي قراونا هاد الناس، داك الشيء راه عاجل، هو انقاذ الناس داك الشيء.